لا، بشويه، بشويه، بشويه. توفيق، توفيق. واحد الشمكير هنايا وولدات معاه واحد الدريري، وطالبوها الخيرية باش تعطيهم هذاك الوليد، ما بغاش تعطي لهم، قالت لهم لا، ما نفرجش في ولدي. واليوم كنتفاجئوا، اليوم تا لقينا مقتوله هي وليدها دابا. رضيع، هو رضيع؟ رضيع باقي صغير، يلاه عنده شي شهرين ولا 3 شهور. هو اللي قتل هذا العشيق ديالو؟ غالبا غيكون، شكون؟ ما كاينش شي واحد من غيره. شحال غالبا. كتعيش هنا؟ راه جاية 3 سنين وهي كتعيش هنا ولا 4 سنين. اين ولدت الله يرحمه؟ راه ولدت، هذه هي الثالثة في الولدات دابا. فين كيمشيو هذوك الاولاد؟ واش ها؟ تخلى عليهم ولا كيكبروا هذوك الوليدات؟ شي كتفرقوا، شي كتعطيه لدارهم، كل واحد. هذا اللي بقات شاده دايرة ليه كريرسه وكدور به. اليوم كنتفاجئوا صبحوا ميتين. جمعيات ولا ما جاوش؟ جاو عندهم، قالوا طالبوها باش تعطيهم هذاك الوليد، يديو الخيريه، اعتنيوا به داك الشيء، ولكن ما بغاتش، قالت لهم لا، ما نعطيش ولدي. بقات كدور به بكريريسه. اليوم ها هي صبحت. مضروبه، مضروبة براسها. مذبوح، مذبوحين، مذبوحين. بقى فينا على الوليد، ما هي الوليد دابا اللي جات عليه. صفات عليه. ما كون عطاتو على الخير ياك راه اعتناو به. الزهراء تهزات على واحد الواقعة ديال جريمة قتل اللي راح الضحية ديالها واحد السيدة رفقة رضيع ديالها. بشويه، بشويه، بشويه. توفيق، توفيق.